بالك خطرات ندم اللي جبتك للبلاد صغيرة هادي. قلت لهم تعلمني ندير coup de ciseaux. ما على باليش ولا نقدر نقبل. نعرفها نغلقوا لك على مرة. في المكتب ما تخمم غير على منصب commissaire. مالك وليدي؟ الحقيقة كي الشمس تضوي على كاع الناس وهي ما يضوي عليها حتى واحد. الله الله، راهي مخبية سر. سر؟ لازم تطبعوا باش يروح. واش حبيتيني نحاوز خويا؟ ومن بعد ظلام. تشوف الموت. ها نهار اللي جاب لي خدمة اللي فيها بزاف دراهم ما قدرتش نقول له لا لا. تكون تخرج من هذه العملية لاباس عليها. والله غير تكذب، عمري ما شفت مرا كيما هادي شاده في الدنيا. الطير ما يفيت حتى حاجة، يوخر الموت. هذا ما كان. هاد السلسلة تاع زواجي عندها قيمة كبيرة وغاليه عندي. انت اللي ما حبيتش تفهم بلي ما بقات عندي حتى مسؤولية هنا. روح كوبري طيب شرطه. راهم فتحت على كاس. هضرت.